السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم شباب، جمعة مباركة. اليوم التاريخ 7/10/2022. اليوم حبينا نحكي لكم الفرق بين التربية الجماعية والتربية بالأقفاص الصغيرة، بين يعني التربية بالمحميات والأقفاص الصغيرة. طبعا كل تربية سواء بالمحميات أو الأقفاص لها حسناتها ولها مساوئها. طبعا قبل لا نحكي لكم بفوائد المحميات او الاقفاص ومساوئها، خلينا نشوفكم الافراخ اللي عندي. عند هاي افراخ الفخاتة طلعا 2 افراخ. هاي طبعا امهن كلش اليفة. هاي مطلعة 2 افراخ، وعند هاي فختي مطلعة فرخ واحد شوية اكبر من ذنيش. هاي طلعت بس بيضة وحدة، لان البيضة الثانية ما ملقحت وذبيتها. طبعا عندي هنا هاي من بيضة 2 بيضتين. هاي هم عندي بيضة تلقح وبيضة ما تلقح، الصوج بالفحل يعني مو بالنثية. شوف قلة كالسيوم، قلة شي. طبعا انا دبيت لهن بين فترة وفترة ادب لهن ملح. هنا على الحائط ادب لهن ملح، لان هذا الطير يصير عنده نقص كالسيوم. فكل شهر شهرين ادب لهن صمال ملح على المكانات اللي يحطن بيها. فانا عندها مثل الستارة يحطن عليها في يلقطن. شلون تعرفون يحتاج الملح؟ من نشوف الطير يعني على الحائط، مرات تصير الرطوبة بالحائط. شوف هسه الفختية قامت تلقط، جاي تلقط ملح، فالطير يقوم ينقر بالحائط يدور على الملح. فانت دبلها الملح حتى ما يصير عنده نقص كالسيوم. والناهج مثل ما تعرفون جاي شتاء، فالطير يحتاج للأملاح حتى يقوى عظمه، سواء كان فخاتي، البلابل، الفناجس، الجاوة. طبعا انا عندي الفناجس نوعيات، الانجليزي والاورنج، ما عنده عاديات، كله انجليزي واورنج. خلي اشوفكم افراخن. هذا شوفوا الفرخ، هذا انجليزي طبعا كبير، هذا في يومين 3 يطلع. عندي ذني، هذا طبعا لونه كلش حلو، طلع شكله، طلع لونه هم امهات اورنج. ذني كلش حلو شكله، شوفوا اللون مات عسلي. عندي هنا ذن هم 3 افراخ هم اورنج ذني. عندنا هذا البيض ما اعرف مالتيش، قبل يومين بيضن هنا، بس بعد ما اعرف امهاتن شنو. عند هذا بيض هنا هم مال الانجليزيات، هم 4 بيضات. وعند هذا هنا هم بيضات 5 بيضات. شباب طبعا الفرق بين التربية بالمحميات والأقفاص، طبعا مو كل الطيور تنجح بالمحميات او كل الطيور تنجح بالأقفاص. انا احكي لكم عن تجربة طبعا
صار لي بهاي المحمية تقريبا 2 إلى 2.5 سنين. طبعا قبل هاي كانت عندي محمية خشب كانت عندي. المحمية الخشب فلشتها لأن تآكلت، عندي كلها العارضة وصار عندها عارضة تخلخلت وفلشتها، فسويتها المحمية كلها حديد. طبعا المحمية الحديد أفضل، تدوم أكثر وما تجيك لا أرضة ولا شيء. بالنسبة للمحميات والتربية الجماعية بشكل عام أنا أشوفها أفضل من الأقفاص، خاصة بالنسبة لهذا الحمام الملكي الماسي والفناجس بكل أنواعهن. الحمام الملكي طبعا يحب التربية بالمحميات أكثر من الأقفاص، لأن طير حر يحب يطير يتنقل، يحب الأشجار. هسه مثل ما يشوفون أنا هاي زارعها كلها أشجار تسلق، ما يحب تربية الأقفاص لأن يحب من أنواع الطيور تحب تعشش في الأشجار. وأنا مسوي لهم يعني أعشاش بهاي الأشجار مثل ما جاي تشوفون. هذا عش وهذا الفناجس مسوياتين أنا. طبعا أنا خليتهم نسيم وهن لمن عند هذا وهذا. طبعا يحبن الفخات المحميات أكثر من الأقفاص، لأن الأقفاص تصير ضيقة، وإذا خليت لك 2 أو 3 يقومون يقفون سوا نفس يعني الكوخ اللي تخليه لهن. بينما بالمحميات تقدر تكثر أعشاش لهن، كل نتية تنام بعش. بينما عنده فوق هسه أنا مخلي بقفص، مخلي تقريبا 5 أزواج، قام كل 2 يبيضن بسلة واحدة، وهاي يصير مشاكل الصراحة. بينما بالمحميات ما يصير هيج، ما تنام فختية فوق فختية، لأن عنده أعشاش هواي مخلي أكثر من عدد الطيور. إن شاء الله في يومين 3 راح أجيب لي وجبة مال حمام ملكي، راح أرتبلهن أعشاش. هنا أنا بالتسلق أرتبلهن هنا بهاي الأشجار. في المحميات نقدر نقول الفخات الملكي أفضل له، محمية أفضل من ما تربية أقفاص، تربية جماعية أفضل له. أما بالنسبة للفناجس أيضا التربية بالمحميات أفضل من التربية بالأقفاص، لأن هم طير يحب الأشجار، يحب ياكل من الخضار. الفيل يقدر هذا موجود 24 ساعة، يقدر يشلع ويسوي أعشاش. طبعا أيضا بالتربية الجماعية أو المحميات تكاثر عنده أكثر من ما بالأقفاص، يعني الطير ياخذ حريته. بشكل عام يعني هو الطيور بشكل عام تحب تربية المحميات، بس إذا توفرت لها الظروف المناسبة من جو، من أشجار، من غذاء، من مساحة، من أعشاش. بشكل عام تربية المحميات أفضل. وأنا شفتها على مستوى الحمام الملكي الماسي والفناجس كل أنواع، الإنجليزي والأورنج وحتى العاديات. أما بالنسبة عند الجاوة الصراحة إذا عندك محمية فالأفضل تجيبه، لأن طائر خبيث يعني يخرب أعشاش الحمام الملكي والفناجس. وإذا عندك نباتات فما راح يصير عندك نمو جديد، لأن كله راح يعني يشيل أو يذبه بالقاع. هسه عند هاي الشجرة اللي قدامكم، هاي الشجرة مال ورد، فما يصير بيها نمو. كل ما يصير بيها نمو البلابل والجاوة ياكلهم.